عليكم. ان شاء الله في الفيديو نخدموا ليكزارسيس 6 في سيري 2 thermodynamique des solutions SMC S4. المهم هذا هو ليكزارسيس ديالنا. قالك لا فيغور سي ديسون illustre la variation des coefficients d'activité de l'acétone et des disulfure de carbone en fonction de la fraction molaire de l'acétone en solution. قالك في هاد لا فيغور هذا سي ديسون illustre يعني الموضح عندنا la variation des coefficients d'activité يعني التغيير ديال الكوفيسيون d'activité اللي هو غاما ديال l'acétone et le disulfure de carbone en fonction de la fraction molaire de l'acétone. السؤال الأول قالك à partir de ce diagramme indiquez quel est l'état standard choisi pour chacun des composants de la solution. قالك من خلال هاد الدياغرام عرض لهم الحالات اللي خداو بالنسبة لكل عنصر في هاد لا سوليسيون. l'écart par rapport à la loi de Rauch gamma كتساوي la pression sur la fraction molaire par la pression في l'état pur. منين كيكون عندنا constitution pure باش كنعرفوه gamma كطونفير 1 وكنمشيو نشوفو الفراكسيون مولير. الا كانت هي طونفير 1 كنقولوا عندنا كونستيتيون بور يعني كاين غير بوحدو. والحاله الثانيه في لاطا ستاندار دي سوليسيون انفينيمون ديلي يعني غاما بريم ميزيغ ليكار بارابور لوا دو هيرني. كنطبقوا لوا دو هيرني ملي كتكون عندنا سوليسيون انفينيمون ديلي. انا نوريكم الطريقه وكيفاش كنعرفوها بان عندنا سوليسيون انفينيمون ديلي. المهم غاما بريم كتساوي لا بريسيون ديال واحد كونستيتيون سيغ الفراكسيون مولير فوالا كونستانت دو هيرني. باش نعرفوا بان عندنا سوليسيون انفينيمون ديلي هاد غاما بريم الا كانت طونفير 1 والفراكسيون مولير ديال الكونستيتيون كيساوي 0 كنقولوا عندنا سوليسيون انفينيمون ديلي. هادشي اللي قلت لكم دابا غير كور. دابا غنجيو التمرين ديالنا في الدياغرام. شنو عندنا؟ قالك لو دياغرام مونطر كو هاد الغاما ديال لاسيتون لو كوفيسيون داكتيفيتي طونفير 1 والفراكسيون مولير ديال لاسيتون كيمشي لنا 0. الا رجعنا الدياغرام فين هو لاسيتون هو هذا المنحنى اللي كيلتحق ديال سي اش 3 2 سي او وعندنا الفراكسيون مولير ديال لاسيتون. حنا قلنا الفراكسيون مولير ديال لاسيتون مشات لينا لاش الزيرو. الا كانت الفراكسيون مولير ديال لاسيتون كتمشي للزيرو يعني هنايا يعني الكوفيسيون داكتيفيتي غاما في هاد الحاله كيساوي 1. دونك من خلال الكور شنو قلنا؟ دونك بور لاسيتون ليطا ستاندار اي لا سوليسيون انفينيمون ديليي. غاما اللي مشات 1 فراكسيون مولير كيمشي للزيرو كنقولوا عندنا سوليسيون انفينيمون ديليي. اما الكونستيتيون الاخر ديال ديسولفور دو كربون سي اس 2 غاما الا مشات ل1 دونك كاين هنايا في هاد الحاله الفراكسيون مولير ديال هاد سي اس 2 اللي هو ديسولفور دو كربون فراكسيون مولير ديالو هنا كتساوي 1. حيت دائما الا كانت فراكسيون مولير مثلا ديال الاسيتون ديناها من اليسار لليمين دونك فراكسيون مولير ديال ديسولفور دو كربون غتبدا من اليمين لليسار. يعني في هاد البلاصه هنايا عندنا فراكسيون مولير ديال سي اس 2 كتساوي 1 وغاما كتساوي 1. ومن خلال الكور الا كانت غاما كيمشي ل1 وفراكسيون مولير كيمشي ل1 عندنا كونستيتيون بور. دونك بور سي اس 2 ليطا ستاندار اي لا كونستيتيون بور. دونك باش نلخص كيمشي الكونستيتيون الاول مثلا هذه اللي عندنا تحت كتعطي غاما ايكال 1 وكتشوف الفراكسيون مولير هذيك الحاله من عطيتي غاما 1 شحال كتساوي الفراكسيون مولير. الا كانت كتساوي 0 عندنا سوليسيون انفينيمون ديلي. كانت كتساوي 1 عندنا الكونستيتيون في ليطا بور. الا كان عندنا الكونستيتيون في ليطا بور كنابليكيو لوا دو راوت. والا كانت عندنا سوليسيون انفينيمون ديلي كنابليكيو لوا دو هيرني. السؤال الثاني قالك tracez qualitativement le diagramme de la tension de vapeur de chacun des composants en fonction de la composition de la solution. Le disulfide de carbone est plus volatile que l'acétone. Indiquez sur ce diagramme les lois limites et les régions où elles s'appliquent. Donc, pour tracer le diagramme, pour chercher le sens de l'écart à l'idéalité, on regarde toujours le coefficient d'activité. Calculons, prenons comme référence le constituant pur. Constitution pure لقينا هو disulfure de carbone CS2 لاحظتوا معايا غاما ديالو سيبيريور 1. الا كان لو كوفيسيون داكتيفيتي غاما سيبيريور 1 عندنا ليكار بوزيتيف. اما الا كان انفيريور 1 عندنا ليكار بوزيتيف. هذا يعني لا بريسيون ديال CS2 كبر من الفراكسيون مولير ديال CS2 ولا بريسيون ديال CS2 في ليطا بور. يعني لا بريسيون ديال CS2 في ليطا بور كتكون كبر من لا بريسيون ديال لاسيتون في ليطا بور. وبالنسبه للدياغرام هنا عندنا سي اس 2 هنا عندنا الاسيتون هادو في ليطا بور. لا بريسيون ديال سي اس 2 في ليطا بور بما انها كبر من لا بريسيون ديال لاسيتون دونك غتجي الفوق. كنديروا لي درواش ديال راوت اللي هما هادو. عندك هاد لا درواش هادي وهاد لا درواش هادي كتجي من البلاصه اللي كيكون فيها الكونستيتيون ديال هذا كيساوي 0 يعني من هنايا
حتى البلاصه فاش كيولي كونستيتيون بور كيساوي واحد. عندنا لي كار بوزيتيف، دونك هاد لي كور كيجيو من فوق من لي دغوات ديال راوج.